السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نوريكم الطريقة نتاع استعمال الغسالة نتاع الأواني الماركة نتاع فرونك، اللي غادي نوريكم البرودويات اللي غادي نحتاج ليهم وفين كنديروا داك البرودويات والطريقة نتاع الاشتغال ديالها والأزرار، يعني مسائل عليها كاملة. كما كتشوفوا انا كنستعمل هاد الماركه نتاع فينيش. كيبقى لكم نتوما الاختيار في الماركه اللي نتوما باغيين. هذا الملمع اللي غادي نوريكم المكان فين غديروه، وهذه الملحه حتى هي غنوريكم المكان المخصص ليها. هانتم شوفوا الشكل ديالها كيف داير، كتجي بحال الملح الخاشن. هانتم وبالنسبه لهذه الصابونه اللي غادي نفتحها الان قدامكم باش تشوفوا الشكل ديالها كيف داير، وغنوريكم ايضا المكان المخصص ليها. هانتم الان غادي نوريكم هاد البرودويات هادو فين غادي نديروهم، الاماكن ديالهم المخصصه. في الجهه نتاع الشبكه في الاسفل كنحيدوا الشبكه ديالنا، كنلقاو هذه كنفتحوها. هنا كنديروا الملحه تقريبا كنديروا كيلو نتاع الملحه اللي كيدوز لنا مده اللي هي طويله، يعني ممكن 8 شهور 9 شهور حتى العام. فانا الان عندي عامره، يعني ما غاديش نديرها. انا وريتكم غير المكان ديالها وكنقفلوها. والجهه نتاع الباب كنلقى هاد الجويجات هكا كيكونوا على هاد الشكل مشدودين. كنفتحوا هاد الجهه هادي نتاع الصابونه. هانتم كتمشي غير سكه، وكنحطوا الصابونه بشكل اللي هو عادي بهاد الطريقه. هانتم انا نقربها لكم، يعني غير حطيتها، يعني ما عندهاش شي مكان اللي هذاك هو المكان ديالها. صافي وكنقفل. وبالنسبه لهذه اللي حداها فاحنا كنهزوها بهذا الشكل وكنصبوا فيها داك الملمع في داك التقيبات اللي ظاهرين لكم، داك الشريطات اللي هما واضحين، فاحنا كنصبوا فيها حتى كتعمر. صافي من بعد ما كتعمر كنقفلوها بالشكل العادي. وحنا سالينا يعني الاماكن تاع البرودويات اللي كنستعملوا في الماكينه. الان كنبداو كنرصيو في الاواني ديالنا. هانتم شوفوا الكاس كيف داير. انا هاد الكاس غنديرو في الاول باش غتشوفوه ملي غنهزوه في التالي كيف غيولي. وكنبدا كنستف الاواني ديالي. بالنسبه للاواني كاملين كتستفوهم على يعني ما يكونوش واقفين، كيكونوا متكين، يعني الوجه كيكون في الاسفل بهذا الشكل اللي كنحط فيه انا الكيسان. يعني الاواني كاملين كيتحطوا بنفس الطريقه، كلهم مقلوبين. هانتم ما تحطوش هكا، كيتحطوا بهذا الشكل. صافي كنبقى كنستف الاواني ديالي حتى كنكملهم. بالنسبه للزاج يعني انا كنخدمه الفوق، وداك المقالي وداك الشيء اللي كبير فانا كنخدمه في الجهه اللي في الاسفل هنايا. وهذه البلاصه د المعلقات ود الفراشات ونتاع الماس. هانتم شوفوا هاد الملعقتين كيف دايرهم وكيف غادي تشوفوهم في التالي كيف غيوليو. صافي غنبدا كنستف انا الاواني ديالي كاملين حتى نساليهم، وغادي نرجع معكم باش نوريكم الطريقه نتاع الاشتغال. صافي من بعد ما كنستف الماينه ديالي كاملين كنجرب هاد الفرفاره.
خصها الدور اللي بطلاقه اللي في الاسفل واللي في الاعلى. الا كانت معكله بشي حاجه كتحيدوا هذيك اللي معكله كتعوطوها وصافي. كنشد الماكينه ديالي. الان غنوريكم كل بوطونه او كل زر ليش كيصلح. اول حاجه كندير من بعد ما كنلصق البريز كنبرك في هذه البوطونه هذه باش عاد كنشغل الماكينه. موراها كنبرك على هذا البروغرام منها كنبدل. كاين هذا الاول اللي داير عليه السام وهو ايكونوميك. هو الاواني المتسخه بشكل عادي. هو اقتصادي في الاستهلاك نتاع الكهرباء والماء. مدته 2:45 دقيقة ودرجة حرارته 50 درجة مئوية. استهلاك نتاع الماء تقريبا 8 لتر واستهلاك الكهرباء 0.90 تقريبا كيلووات في الساعة. بالنسبة للثاني هذا اللي عليه السام فهو سوبر. هو النظافة الفائقة للأواني شديدة الاتساخ. المدة ديالو 50 دقيقة كما ظهر لكم تما. درجة الحرارة فيه من 50 حتى ل 65 درجة مئوية. استهلاك الماء تقريبا 12 لتر واستهلاك الكهرباء تقريبا 1.30 كيلووات في الساعة. بالنسبة للثالث انتونسيف. هو الأواني المتسخة بشدة ولا نضع معها الأواني الحساسة كالزجاج لأنها لا تحتاج إلى درجة حرارة عالية. مدته 2 ساعات كما يظهر هنا. بالنسبة لدرجة الحرارة فيه 65 درجة مئوية واستهلاك الماء 16 لتر تقريبا والكهرباء تقريبا 1.60 كيلووات في الساعة. الآن الرابع اللي هو بخيلافاج. هو الأواني المتسخة بشدة التي تحتاج ترطيبها قبل غسلها. مدته 14 دقيقة كما يظهر لكم. لا توجد فيه درجة حرارة. استهلاك الماء تقريبا 4 لتر واستهلاك الكهرباء تقريبا 0.01 كيلووات في الساعة. بالنسبة للخامسة غابيد هي الأواني المتسخة بشكل خفيف التي بها بقايا الطعام الغير جافة وهذا البرنامج لا توجد فيه مرحلة تجفيف. مدته كما يظهر لكم 30 دقيقة. درجة الحرارة ديالو 35 درجة مئوية. استهلاك الماء 2 لتر تقريبا واستهلاك الكهرباء تقريبا 0.79 كيلووات في الساعة. بالنسبة للسادس ديليكا. هي الأواني المتسخة بشكل خفيف التي فيها بقايا طعام غير متيبسة وحديثة الاستعمال. مدة هذا البرنامج 1 ساعة و17 دقيقة. درجة الحرارة فيه 40 درجة مئوية واستهلاك الماء فيه 11 لتر تقريبا واستهلاك الكهرباء تقريبا 1 كيلووات في الساعة. بالنسبة لي أنا كنعمل هذه السوبر اللي فيها 50 مدتها 50 دقيقة كما شاهدتوا. من بعد ما كنضغط عليها كنمشي لهذه اللي مكتوب فيها بوز او ديماري فيها كنبرك. الآن أنا شغلت الماكينة ديالي وهي كتشتغل الآن. لدينا هذا الزر المكتوب عليه دومي شارج فهو نصف الحمولة فقط إذا كانت لديك الأواني قليلة. هو كيقلل من وقت البرنامج وكيوفر الطاقة والماء وهو لا يشتغل مع جميع البرامج الموجودة. لدينا هاد الزرين أو هاد البوطونات اللي كتشوفوا بجوج غنشرح لكم كل وحدة فيهم. بالنسبة لإكسترا إيجيان فهي للتعقيم والنظافة فائقة. درجة الحرارة ديالها كترتفع لأقصى درجة هي ممكنة. بالنسبة للطابليت فهو إذا أردت غسل الأواني بالصابونة غادي تضغطي عليها وإذا أردت استعمال السائل فلا تضغطين عليها. بالنسبة لهاد الزرين اللي مكتوب زائد وناقص فهما إذا ضغطنا يعني فيهم في نفس الوقت فإحنا كنقفلوا لوحة التحكم عن الأطفال ديالنا. وإلا بغيتوا ضبط الغسالة على الوقت الذين تريدون أنتم فغتضغطوا على زائد إلا بغيتوا فوق مثلا 50 إلا بغيتوا تزيدوا، ناقص إلا بغيتوا تنقصوا.
فانتم غتحكموا في الساعه اللي نتوما باغيين. عندنا هنايا لافاج يعني الغسل، سيشاج يعني تنشاف، وهادي فان يعني النهايه. بالنسبه لهادي ملي كتسالى الملح ديالنا كتشعل، وهادي ملي كيتسالى الملمع ديالنا كتشعل، باش كنعرفوا ان الملحه والملمع تسالاو لنا. انا وصلت الماكينه ديالي للصفر، يعني ان الاواني ديالي صافي تغسلوا كما كتشاهدوا. الان غادي نوريكم بعض الاواني يعني كيف كيخرجوا. يا سلام، الزاج كيخرج بواحد اللمعان هائل. عندك الزاج واينوكس كيخرجوا رائعين. هانتم شوفوا المغرف كيف خرجت. وغادي نوريكم الكيسان، هانتم كيخرج فيهم واحد اللمعان. كنتمنى الفيديو يكون موضح لكم داك اللمعان الصراحه اللي في الواقع. بالنسبه للكيسان اللي كيكونوا مزوقين، الا كانت الزواقه ديالهم مزيانه فهي خلاص كتخرجهم مزيان، ولكن الا كانت الزواقه ديالهم غير سطحيه يعني ما مرشوماش مزيان، فهي ممكن انها تمحي لكم الزواقه ديال الكاس. وها هي كما قلت لكم الماكينه ديالنا بالطريقه ديالها، واستعملتها قدامكم باش تشوفوا يعني كيف كتنظف الحوايج د اليدام، يعني ما كيبقاوش فيها. كتغسل الماعنات يعني اصلا بالماء اللي هو سخون، يعني كتعقم لنا الماعنات ديالنا. كنتمنى ان الفكره ديال اليوم انها تنال اعجابكم، وما تبخلوش عليا كما حتى انا ما كنبخلش عليكم باللي لايك وتابوناو معايا وتبارطاجيو باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. وبالنسبه للنصائح اللي نقدر نقدم لكم في هذه الماكينه تاع غسل الاواني، ما تغسلوش فيها الكريستال، وما تغسلوش فيها الالومنيوم لان كيتغير اللون ديالو، وما تغسلوش فيها كما قلت لكم في وسط الفيديو الاواني اللي كتكون فيها واحد الزخرفه او واحد الزواقه ما مرشوماش صحيحه، يعني غير سطحيه من الفوق، فهي كتمحى. هادو النصائح اللي نقدر نقدم لكم في هذه الماكينه. تحياتي للجميع، الى اللقاء.